هادي جوج عام ما جيتش للمغرب اخي مشات لك الدارجه اخويا ما تبقيت لي هادي جوج هادي ثلاثه بودكاست أصدقاء وفاميلا. دير شي حاجة. السلام عليكم مشاهدينا ومشاهدات، مرحبا بكم في النوفيل ايبيزود ديال البودكاست اصدقاء وفاميلا. كيف العاده في النوفو فورما ما بقاوش نطولوا عليكم بزاف. اليوم لو سوجي هو الادز في فيسبوك، في انستغرام، في جوجل ادوردز، المهم اون جينيرال ادفيرتايزين، الاشهار في انترنت. كيفاش دير تشهر البرودوي ديالك ولا السيرفيس ديالك ولا لا مارك ديالك اون جينيرال. شكون اللي بغى الدراري يدخل في الموضوع؟ شكون اللي عنده شي مقدمه مزيانه بور الناس اللي كيتفرجوا فيها؟ écoute, déjà باش بغيت توصل لو برودوي ديالك ولا السيرفيس ديالك ان غران نومبر دو بيرسون اللي يعرفوه ويشوفوه، راك عارف ما يمكنش تجيو ديرها فابور. دابا شويه صعيب ترافيك اورغانيك يجيك فابور. سي با كوم شحال هادي كنتي كدير سيت ويب، الناس يا ربي يلقاو ان سيت ويب فين يتسراو ويدخلوا يشوفوا يديروا الشوبينغ ولا فهمتي ياخذوا شي حاجه. دابا وليتي تخلص باش توصل لهم الاشهار حتى عندهم، حتى التليفوناتهم، حتى لي بيسي، حتى فهمتي طابلات، بون تو تيب دو سيبور ميديا. وي اكزاكتومون. كاينين هاد لي زوتي، دونك كاين بحال كاين انستغرام، كاين فيسبوك، كاين جوجل ادوردز، كاين اوسي بينترست اللي يمكن لك دير فيه حتى هو دي بوبليسيتي وتوصل او بلو غران نومبر دو بيرسون. دونك بواحد لو كو، دونك كيتسمى لو كو باغ ميل. دونك شحال غادي تخلص باش 1000 واحد تقريبا يتامبريما ليه ويشوف ديك لابيب ديالك. بيان سور كاين بليزيور تيب ديال لي كومباين، دي زوبجيكتيف اللي انت غادي تبغي دير بوغ اليمونتي ديك لا باز دوني ديالك بدي ايميل ولا بدي زاشتور، وتبغي تقنعهم باش يشريو لو برودوي ولا لو سيرفيس ديالك. داكور. بون pour rester في الجينيراليتي، انا كنت درت واحد لا بيتيت ريشيرش، لقيت واحد 6 استراتيجي ديال اي واحد اللي ما عندوش بزاف مع الدومين وبغى يتلاح في الاشهار يعني اون لين، بغى يشهر شي برودوي ديالو ولا سيرفيس. كاين واحد 6 استراتيجي اللي يقدر يعول عليهم في الاول باش انه يجيب واحد الترافيك. الاولى هي ان الويب ديزاين، يدير ان بون يو اي يو اكس ديزاين، لو سيت ديالو يكون ساهل، ما يكونش ممل، لي فيزوال لي غرافيك كلشي يكون مزيان. هذه اول حاجه بوغ لو سيت ويب ديالو. دوزيام هي الاس اي او، يعني سيرش انجين اوبتيمايزيشن، باش انه يخدم على الكيوردز ديالو والميتا داتا ديال السيت، باش ان لو سيت ويب يولي كتريفيرونسا من الاولين في لا ريشيرش ديال جوجل ولا في لي اوتر موتور دو ريشيرش. الثالثه هي باي بير كليك ادز. باي بير كليك هو واحد الطريقه باش كتخلص باغ اكزومبل جوجل ادز، يعني ما كتخلص حتى الواحد كيكليكي على داك الاشهار ديالك. هذا سي جو تروف انا واحد الطريقه اوبتيميزي، الا عرفتي تخدم بها تقدر تجيب بها فريمون دي ريزولطا مزيانين سور لا باز دو داكشي اللي انفيستيتي. الرابعه هي السوشيال ميديا ماركتينغ، هذه اللي كلشي كيعرف، يعني لا باج فيسبوك، انستغرام، بينترست كما قلتي، شين يوتيوب. خامسه الكونتنت ماركتينغ، يعني كتكونسونطرا غير على الكونتنت، سواء كدير شي فلوغ، سواء كدير دي زارتيكل دو بلوغ كتكتب، سواء كتكري دي فيزوال انفوغرافيك. والسادسه هي الايميل ماركتينغ، هذه هي اللي قديمه شويه ولكن مازال افيكاس. سي دي كومباني ديال الايميل ماركتينغ، بيان سور ما تصيفطش ايميل شي واحد اللي ما عطاكش لوتوريزاسيون تصيفط ليه. يعني في الاول كتطلب من الناس يتقيدوا في سيغتان نيوزليتر، وكم سا كتولي عندك سيغتان داتابيز اللي كتبدا تكونتاكتيهم فاسيلمون فين كيكون عندك الجد. هادو غير اي واحد اللي باغي يبدا تعطيه واحد النبذه وصافي. انا غنهضر على ان بوين اللي جبتيه رابيدمون في الاول اللي هو الويب ديزاين. غادي يقول لك بزاف الناس فاش غادي ينفع الويب ديزاين ولا فاش غينفع اليو اي يو اكس في فيسبوك ادز ولا فهادشي اللي حنا في السوجي ديال اليوم. الويب ديزاين مزيان حتى فاش كتكون مثلا داير كامبين في فيسبوك، فاش كتصيفط بنادم لو سيت ولا لابليكاسيون موبيل، الا كان السيركوي باش انه يشري داك لو برودوي صعيب ولا معقد، راه فورسيمون غادي يخرج ابخي دو كليك، غادي يدخل غادي يشوف داكشي ما غيفهم حتى حاجه غيخرج. دونك هنا كتبان لامبورطونس ديال اليو اي يو اكس. هذا غير سي اونتر بارونتيز.
لو بوين الثاني اللي كنت دابا عرفتي درت لك بحال كنعقب عليك البلوتو اللي كنشرح قدراتك راه اللي رابح هو الناس اللي كيسمعوا لينا واللي كيشوفونا اكزاكتومون. دابا اللي جبتي ان بوين واحد اخر اللي هو ساهل ودوزتيه رابيدمون اللي هو الكونتوني. بزاف الناس شنو كيديروا فاش كتقول لهم مثلا سير خصك ضروري تبقى تحط كونتوني في لاباج ديالك، كيمشي تيقلب على شي حاجه فهمتي فرونسي اونغلي كيترجمها لديك لا لونغ اللي على حسب لانيش ديالو في لاباج ديالو وداكشي كي اوكون كرياتيفيتي اوكون فالور اجوتي. كتجي كتحط داكشي كوبي كولي كتحطو كتقول انا حطيت كونتوني ما صدقش هذاك سي با دو كونتوني باش نتفاهموا مزيان. لو كونتوني هو شي حاجه اللي ما كايناش دابا ما كايناش في لونيت وكتشدها نتايا كتسهلها لبنادم كتبينها ليه سوا ان برودوي سوا فهمتي كتبين لا فالور ديال داكشي اللي انت فريمون كدير باش الناس يعطيوك لا فالور اللي كتستاهل. منين كتجي كدير لهم كوبي كولي وكتحطها سي نورمال كما بنادم ما غاديش يتصور. البلان اللي هضر عليه نسيم في الاول سي كو لورغانيك ديرنييرمون ما بقاش بحال قلتي البوست وداكشي ما بقاوش كيبانوا اي اوسي الهاشتاغز ما بقاش عندهم داك الباور كيف ما كان في الاول ديال انك كتقدر دير هاشتاغ وكتطلع الترند صغير بالهاشتاغز ديالك. دونك بوتو كونترير حيت بهاد لا استراتيجي طلعت جبت دي فولوور. لا ما قلتلكش ما كتصدقش كاع ولا هي كتصدق مازال خدامه مي ماشي بحال شحال هادي. انا شنو قلت لك ما بقاتش كتطلع في الترند فهمتي بحال ما تقدرش تطلع اكزاكتومون ما تقدرش تطلع فهمتي في الترندين غير بهاشتاغ واحد. وراه انا طلعت لي في تيك توك الا عقلتي 230 كا غير بهاشتاغ مي فهمتي سي دي فوا كيجيو فهمتي غير شي حاجه بالزهر. مي لو بلوز امبورطون سي كو خص داك اليوزر انه يخسر فلوس في الادز باش انه يقدر يجيب ريتش اكثر اللي يقدر انه يشري مثلا داك البرودكت ولا يكونسومي داك السيرفيس اللي كيدير. غنخلي شويه شي واحد يهضر باش ما نبقاش شاد الليد بوحدي. انا عندي واحد كلكو زيدي على بيسكو هضرتي على خصك تانفيستي فلوس في الادز. عندي كلكو زيدي على الفيسبوك ادز في لا كومباني ديالو وانتم الا عندكم دوك زيدي تقدروا تدخلوا معايا نتوما. هي بالنسبه لي انايا خاصك ديما العقليه اللي تمشي بها فاش تكون غادي دير اون كومباني فيسبوك ادز مانجر اللي هو كيخدم حتى الانستغرام باي ذا واي هو ان خاصك تمشي بديك العقليه امون نبي خاصك ديما بدا لوكال ديما بدا صغير بدا في شي منطقه اللي محكومه صغيره اللي كتعرفها مزيان عارف العقليه ديال الناس اللي فيها غتعاونك بزاف باش انك ميو تهضر مع دوك الناس وميو تجاوبوا مع الادز ديالك. حيت بالنسبه ليا الادز هو ان لا باز ديالو خاصك تعرف الاودينس ديالك ماشي غير تعرفهم في لي كاركتيرستيك عرفهم هما كيفاش كيفكروا كيفاش الاهميه ديالهم شنو المشاكل اللي عندهم شنو لي بريوريتي اللي عندهم باش انت كدير ان بو ديال لومباتي فهمتيني. لومباتي هي كدير راسك بلاصه الاخر فاش كدير لومباتي وكتكون فريمون حسيتي بالاكسبيريونس اللي عايشه هذيك الاودينس ديالك ديك الساعات كتحاول تترجم ديك لي زانفو اللي لقيتي كترجمهم كاركتيرستيك في الديموغرافي فهمتيني كيدير السيتوياسيون العائليه ديالهم قرايتهم فهمتيني لي كاركتيرستيك اللي كيكونوا الكور اودينس فهمتيني في الفيسبوك ادز مانجر كيسموا الكور اودينس. من بعد كتجي الكاستم اودينس واللوكال لايك. كاستم اودينس هما هذوك الناس اللي كاستم اودينس هما هذوك الناس اللي ديجا اونغاجاو مع البيزنس ديالك ولا ديجا دخلوا السيت ديالك وكتقدر تراكيهم اترافيغ بيكسل. نخلي من بعد نسيم هضرنا شويه على داك فيسبوك بيكسل اللي كتاجوتيه السيت ديالك سي الناس اللي ديجا انتراجاو مع السيت ديالك وكتحاول تعاود تكونتاكتيهم. اللوكال لايك هما واحد الاودينس الالغوريثم ديال فيسبوك وديال انستغرام كيحاول يجبد لك اودينس اللي عندهم دي كاركتيرستيك كيشبهوا الناس اللي تجاوبوا باحسن طريقه مع لي فيديو ديالك مع لي فوتو ديالك مع لي لايك. دونك كاين الكاستم اودينس هي الاولى وعاد اللوكال لايك اودينس تقدر تمشي توسع بها النطاق للناس اللي يكون عندهم بلوس دو شانس انهم يتجاوبوا معك. فوالا دوما وحدين من لي زيدي ديالي كونسيرنون فيسبوك ادز مانجر ونخليكم نتوما الا بغيتو تزيدوا. نرجع غير لو بوين ديال البيكسل هو واحد لو تراكور ديال لي زيفينمون. دونك فيسبوك ملي كتصيفط ان فيزيتور ولا ان اوتيليزاتور دو فيسبوك كيمشي لان سيت اترافيغ اون بوبليسيتي كيتستراكاو بدوك لي زيفينمون اللي كيدير يشوف البرودوي يشوف لا كاتيجوري كاين واحد لي زيفينمون بري ديفيني اجوتي لو بانيي
يدوز لاشا ووصل لاباج ديال الريميرسيمون. بيان سور كاينين واحد اخرين. هاد البيكسل الا ما درتيهش في لو سيت ديالك هو راه سي واحد لو كود اللي كتشدو كتكوبي كوليه. الا كنتي في دي بلاتفورم بحال شوبيفاي راه تيكونوا عاطين فين دير تكوبي كولي البيكسل. كنتي في الكوميرس راك تديرو في البلايصه ديالو. المهم كل بلاتفورم عاد كيفاش ديرو. انت كنتي داير ان سيت فروم سكراتش معناتها بادئ من الاول، راه كاينه فيسبوك عطيك كيفاش انتغريه وانت غتولي تستراكاو لي زوتيليزاتور ديالك داك لو بيكسل. دونك داك الفلوس اللي انت كتخلص في البيبيسيتي مع فيسبوك الا ما كنتيش داير ان بيكسل راك غير تضيع واحد لي دوني. كتعطيهم فلوس فابور بالعربيه. علاش؟ حيت دوك لي دوني غادي تعاود تاناليزيهم انت. راه يمكن لك تسيبلي الناس اللي فيزيتاو السيت ديالك في 180 يوم اللي قبل وما شراوش. يمكن لك تسيبلي دوك الناس اللي شافوا السيت ولا شافوا البرودوي ديالك. هي علاش بعض المرات كتدخل واحد لابوب وكتطلع لك في راسك من بعد كتشوفها شي 6 ولا 7 المرات. علاش؟ هذاك حيت ستراكيتي تراكاو هذاك لوتيليزاتور دخل ديك البرودوي تيديروا ليه واحد القضيه سميتها ريتارغيتينغ. دونك تي سيبل تيعاودوا يسيبليو انت اصلا اون طونك كليون ولا بوتونسيال كليون. حيت دخلتي كليكيتي باغ كوريوزيتي على ان برودوي خاصك او مينيموم تشوف واحد 6 7 المرات عاد يدخل لك لدماغك وتشريه. دونك ديك لا بوليتيك تيطبقوها سي ريتارغيتينغ. اي سي غراس هذيك لي زوني اللي كيتجمعوا اترافير لو بيكسل اللي يمكن لك دير هاد لي استراتيجي باش تلوح كومباين. واش باغي نهضر شويه على لي كومباين؟ وي سير حيت ندخل في لي كومباين ولي زوبجيكتيف ديالهم. كل كومباين ولوبجيكتيف. لا انا كنت نمشي معكم على شنو هي بالنسبه لكم سوغ لا باز ديال الاكسبيريونس ديالكم شنو هي لا غوسيت كي مارش لو ميو في الادز كونسيرنون الفورما ديال الادز وفهمتي. دونك خلي هذه من بعد. بيرسونيلمون كل خلاتها من بعد حيت انا عندي واحد لو بوين ديال لي زافونتاج نقول هذه على ترجع لوبجيكتيف. نمشيو بالاوبجيكتيف ماشي بعدا لوبجيكتيف. دونك انت كتبغي دير واحد لا بوبليسيتي وتبغي توصلها لبنادم ديجا بعدا شنو لوبجيكتيف ديال ديك لا بوبليسيتي اللي انت باغي دير؟ واش باغي تجيب ترافيك للسيت ديالك؟ واش باغي غير بنادم يعرفك راك تو اكزيست سوغ لو مارشي؟ واش بغيتي لي ليدز هما دوك الناس اللي كونسيرني من داك لو دومين ولا داك لو سيرفيس ديالك تيعطيك الايميل اللي تعطيه سوا بي دي اف اي بوك كتعطيه شي برودوي غراتوي كتعطيه كونتيون مي اون كونتر بارتي تيعطيك هو الايميل. دونك ضروري راه سي دونون ماشي نعطيك ان برودوي ولكن ما نلقاش كيفاش نعاود نعلمك ولا نكومونيكي معاك باغ لا سويت. كاين باغ اكزومبل لوبجيكتيف انك تجيب لي لايك لاباج فيسبوك. كاين لوبجيكتيف انك تجيب دو تسمى كونفيرجن. دونك لا كونفيرسيون دي فيزيتور اون اشتور. هما واحد الناس اللي متعودين يدخلوا اترافير لي بوبليسيتي ديال فيسبوك كيكليكيو كيشريو برودوي دون توت كونفيونس. فهمتي ماشي بحال شي واحد يدخل كليكي ويعاود يخرج ما كيشري حتى حاجه. جو بونس دون تو لي كا بحال قلتي باش كتدخل لك كومبين ماناجر حتى الواحد تلاف ولا كثر عليه داك الشيء سيرتو الناس اللي مازالين جداد في الدومين راه ديما كتلقى واحد علامه استفهام حدا كل تيب دوبجيكتيف. غير دوز على لا سوغي كيعطيوك واحد الخلاصه خفيفه ديال كتفكرك زعما هذيك ليش كتصلح في اين سيتوياسيون وشوف انت واش ديك السيتوياسيون كتنطبق عليك. المهم شوف لي بلوز يوتيليزيو الناس اللي كينصحوك كيقول لك بدا بالانغاجمون بجيب لونغاجمون لا بوب ولا لي ادسيت اللي انت باغي ومن بعد يمكن لك دير الكونفيرجن. دونك ضروري كتسيب لي الناس اللي كيشريو من عند اترافير فيسبوك. هذا الترافيك صافي بارتي ديال الحوايج اللي كيديروا الناس في الديبي في الاول حيت علاش الترافيك يمكن له يجيب لك في نيوزليتر دي زيميل يمكن لك ديك الساعه تلعب دوك استراتيجي. انت شنو تبقى دير؟ كتبقى تلعب هنا وهنا وهنا الايميل كتجمع لك اي انفورماسيون يمكن لك تجمعها من اي قناه راه سي بينيفيك ليك انت. مزيان ملي هضرتي على القضيه ديال كتلعب هنا وهنا باسكو غادي دينا الاي بي تيستين. واش عندك شي حاجه تقول لنا في الاي بي تيستين؟ En général, A/B testing راه جوستومون لو نون ديالو سا لانديك يعني كتصيب تيست ما بين واحد سيناريو A وواحد سيناريو B. دابا الاي بي تيستين كاينين بليزيور سيت اللي كيتو بيرميت انك تبلانيفي فيه هاك شي دو كومباني وحده A وحده B تقدر تكون انت غير في جوجل اناليتيكس فهمتيني.
وكتبلانيفيهم وكتشوف في اللايف يعني اون ديريكت كتشوف كيفاش كل سيناريو خدام ولي ريزولطا ديال كل سيناريو تقدر ديرها غير اطون نيفو نتايا غير انت راسك كتشوف القضيه كي دايره باش تعرف السيناريو اللي خدام لو ميو كتمشي معاه باش كيخدم لك السيناريو بي كتمشي معاه وكتزيد عاوتاني تعمق داك بي تقدر تصايب بي 1 بي 2 فهمتيني كتبقى تصايب هاد الاي بي تيستين باش فاش كيكون عندك الشك بزاف كتحاول تزومي ولا كتسبيسياليزا في لا فوا اللي خدامه لك لو بلوس. ناجوتي غير واحد القضيه غابيدمون هو انت بديتي مثلا وعرفتي انا كومبين من هذا الاي بي اس دقات ليك وبغيتي تمشي فيها مي افون عاوتاني كاين واحد لي زانديكاتور اللي خصك تشوفهم واش واحد لي زانديكاتور دو بيرفورمانس اللي فيسبوك كتعطيهم ليك داك البيزنس ماناجر منهم كاين لو كو باغ ميل دونك تيتسمى لو سي بي ام شحال خلصتي باش لا بوبليسيتي ديالك يشوفوها 1000 واحد وي كتشوف CTR اللي هو كوست تو ريتش هي ماشي هو كوست تو ريتش CTR سي ان بورسونتاج سي الناس اللي شافوا ديك لا بوبليسيتي شحال نسيم الصوت حبيبي مابقيناش كنسمعوك كتسمعوني دابا كنسمعوك بحال لا شارج لا عادي تقدر تعاود الكلمات اللي قلتي جوست قبل داكور دونك قلت لك كاين السي تي ار اللي هما سي ان بورسونتاج كيقول لك مثلا 4% هما 4% ديال الناس اللي شافوا ديك لا بوبليسيتي دخلوا للسيت ديالك ولا دخلوا للبرودوي ماشي شراو مي غير دخلوا وكاين نوتر انديكاتور انا بعدا بيرسونيلمون هاد ثلاثه هما اللي كنشوف باش نعرف واش ديك لا بوبليسيتي اللي لحت واش غادا في لو بون سونس نخليها ولا نسكيليها ولا فهمتي نقطعها صافي داكور ابري 2 جور كتشوف شنو طاري في داك لا بوبليسيتي ماشي في نهار غتشوف 2 جور 3 جور كاين حتى 4 جور كدير دو تيستينغ دونك تو تيست وكنشوف لو ترويزيام كريتير اللي هو لي كليك دونك لي كليك كنشوف لي كليك عندك يا اما لي كليك كاملين دونك كي دي كليك كاملين سي يمكن كليكا غير على التصويره ما كليكاش على لو ليان باش يمشي البرودوي دونك اللهم غدير كليك لين دونك لي كليك سور لي ليان دونك انت لو ليان اللي تصيفطو غادي تشوف الى عندك ان سي تي ار طالع سافو دير طالع شنو هو ديك تقريبا واحد 10 à 20% ديال الناس اللي شافوا لا بوبليسيتي ديالك مهتمين ودخلوا شافوها طوميو سي ديجا ان بون بوين كنشوف السي بي ام خصو يكون صافا اليز فهمتيني ديك ما غالي ما رخيص ديجا انت تكون ضروري تيستيتي كيلكو بوبليسيتي غيبان لك شي واحد وسينو لي كليك بيان سور شحال ما طالعين شحال ما مزيان سمحني راه حيت فريمون شوف هادشي كامل الدراري والبنات كاين ديسپونيبل في البلو برينت ديال فيسبوك دونك كاين فيسبوك هما يلزوفر دي كور فيه هادشي كامل غراتويتمون يان سيرتيفيكا الا الناس اللي كيتفرجوا في الفيديو هاد لي سين هادو كنا كنديروهم ياما كنا كنسجلوا اوديو باش شي واحد فاش كنبغيو يزرب تنديروا ليه بحال هكا ديك تلقى راسك قبيله باللي حمزه تيعض صباعو باغي يقول شي حاجه لا صراحه كنت كنتسنى يسالي غير باش نهضر على واحد لو بوين تري فهمتي غير اون كومباريزون اونتر جوجل ادوردز و فيسبوك غير باش الناس يكون عندهم اون ايدي جينيرال على كل وحده علاش كتصلح دونك سولون الناس سولون اكسبيريونس بعدا بيرسونيل جوجل ادوردز انا كتجيني سي بلوس بور اتيري الناس اللي كيقلبوا ديجا على ان برودوي باغ اكزومبل انت غادي كتقلب على ماك كتقلب ماك بوك برو فهمتي في الرباط مثلا ولا في كازا دونك انت ديجا تو شيرش ان برودوي كيطلع لك فاش كدير انت جوجل ادوردز كيطلع هذا لو سيت فيه مثلا هاد الكيوردز كيطلع لك في الاول فيه واحد العبارات واحد الطاق صغير دونك هنايا خصك تشوف انت كيفاش اتيري داك اللي غادي يدخل جوجل باش يقلب على هاد الحاجه اللي هو كيشريها باش يدخل السيت ديالك ويشريها من عندك و فيسبوك سي بلوس كيفاش خصك انت تكري من ديك الادز ديالك تكري لو بوزوين عند داك خونا اللي غير هابط في الفيد فهمتي ما عندوش ان بوزوين ولكن كيهبط في الفيد كيشوف واحد لا فيديو انت كتبين ليه انه راه الا بوزوين دو ديك الحاجه باش كيقدر يدخل يشريها انا سي بور لي برودوي دابا غنهضر رابيدمون على كيلكو زافونتاج ديال جوجل ادوردز بالنسبه ليا جوجل ادوردز سي اون بلاتفورم اللي فيها اللي كتعاون pour créer des campagnes publicitaires performantes
فيها واحد الريزو كبير حيت هو اكبر سيرش انجين اللي كاين دابا في العالم. لي زانكونفينيون دابا اللي كاينين بزاف هو كيطلع غالي وغالي الا ما عرفتيش الا ما كنتيش كتميتريزيه بيان سور. وهو سي ان اوتي اللي شويه صعيب، خص فريمون تكون فهمتي قاري شي شويه على جوجل ادوردز باش تقدر تفهم كيفاش تكري واحد الكامبين. كونتريرمون فيسبوك اللي كيعطيك لوكازيون انك تجيري البودجي ديالك نهار زعما بنهارو، و سي ساهل فهمتي في لوتيليزاسيون ديالو. كتدخل راك كما قلتو قبيله داكشي كيدوز رابيدمون وما غاديش نطول عليكم بزاف. هادي جوج عام ما جيتش للمغرب اخي مشات لك الدارجه اخويا ما تبقيت لي هادي جوج هادي ثلاثه لا شوف حيد الشعر ويمشي معانا مشات واحد الدارجه مزيان شدو فيك شويه. شو لا جوستومون كنت باغي جو لي روبوندي على شي اللي قلتي باش قربنا نساليو في الفورما جديد ما فيهش بزاف ديال الوقت. ولكن انت قلتي بان جوجل ادورز ماشي بحال فيسبوك جوستومون حيت لا كلي ديال جوجل ادورز هو عندهم واحد لا بيدين استراتيجي، وهي اللي قلت في الاول ديك باي بير كليك كتخلص على الكليك. وديك البيدين استراتيجي بحال كتقمر على ديك بحال قلت لي كتميزي الفلوس. كل واحد اللي يدير الاشهار جوجل ادوردز كيميزي الفلوس ولا كيقول لجوجل كيقول لها ها شحال انا معول ولا قاد نخلص باش الاد ديالي يبان. صافي دير كوا صافي انت فاش كدير واحد الاد في جوجل وكتدفع لهم ديك الاد، اولا عندك الكواليتي سكور ديال الاد. كواليتي سكور يعني الكاليتي ديالك ديال الفيزوال ديال واش كاين تكست بزاف واش تكست قليل الدايمنشنز فهمتيني. داك الاد ديالك الكاليتي ديالو بالنسبه للالغوريثم ديال جوجل كيعطي واحد السكور. داك الكواليتي سكور كيتضرب في البيد في الماكس بيد. البيد شنو هو انك تقول لهم الا ما كانش زحام غادي نخلص الكوست بير فهمتيني الكوست بير كليك العادي ديالو. الا كان زحام مع دوطخ جون باغيين يديروا الاشهار بوغ لا ميم تارغيت في نفس الوقيته، هنا شكون اللي كيدير الادز الاول هو اللي معول يخلص بزاف على ود الاشهار ديالو. قلتي انا نقدر نميزي البيت ديال قلتي فهمتيني $1 باغ كليك نتايا مصايب 0.6 انا دير بال الاول. علاش؟ حيت فاش كتصايب ديك الماكس بيد كضربها في كواليتي سكور كتعطيك نتايا شحال في لا فيل داتونط. يدوزوا دوك الاولين اللي عندهم هذا المجموع فهمتيني داك الريزولتا كبير عاد كتوصل لنوبتك نتايا. هذه اللعيبه ديال جوجل ادوردز. دونك فوالا الناس اللي باغيين يعرفوا عليها يقلبوا غير بيدين استراتيجي، وهذه اللي قال عليها حمزه باش انك دوك تي كتميتريزيها مزيان غادي تقدر تخرج فريمون دو بون ريزولتا. سينون كتخرج خاسر بزاف. سينون كتخرج خاسر بزاف. اكزاكتومون كتعلم منها بوغ كل مره الجايه ما كتخسرش بزاف. اسكو فو بونسي كو شي حاجه كبيره ما هضرناش عليها ولا شي حاجه تبغيو تزيدوها في الاخر؟ واحد يشوف ما كاينش غير فيسبوك. سمح لي اخي حمزه، كاين بينترست هو عنده دو بون ريزولتا. كاين لينكدين راه ما هضرناش عليه بيتيت نقدروا نهضروا على لا نهضروا على لا نيسيتي بيتيت دافوار ان بون ريزو سور لينكدين وكيفاش تقدر دير لا بوب و والله شي الميساج داز ولكن ضحكتيني. قلت لي اسمع لي راه ما كاينش على فيسبوك. اسمع لي يا اخي بقاش تهضر بزاف. يعني شوف بصح الواحد يجرب ما يلوحش فلوسو د الماركتينغ غير في ان سول اوتي. ولا يمكن لك تخدم معك شي واحد اللي ديجا عنده اون اكسبيريونس نيزيت با باسكو راهي لوغا بوكو بلوس فايتك في بليله وفايتك بحيله وكاينين دي تروك اللي بنادم راه ما غيجيش ويقولهم لك نيشان بحال هكا. سورتو سي ان دومين اللي واحد الوقت كيدوز والناس كتكسر فيه وضروري ما خاصكش تبقى تيستي. ديما خاصك تبقى تيستي سواء كنتي مخيخ في هذا الدومين سواء كنتي جديد. ضروري ما تيستي باش تلقى لا بون كومبينيزون اللي تخدم البرودوي ديالك نتايا وفي البلاصه اللي باغي تبيع فيها. دونك فوالا سي سكو جو بونس. فوالا الا كنتو بغيتو نصيبو اون بارتي دو ديالها حيت هضرنا بالزربه مرحبا بكم غير قولوها لنا وما يكون غير خاطركم. فوزافي تعقيب عندكم شي انفورماسيون مهمه حسيتو بينا ما قلناهاش مرحبا بكم داركم كومونت بارطاج. وفوالا نقول لكم على سيمين بروشين. تهلاو في راسكم و ريستي بوزيتيف و ريستي بيرفورمون
وعلى سيمين بروشين ان شاء الله مع بودكاست اصدقاء وفاميلا. تشاو تشاو. هذا سكسيد الدراري، واحد كل واحد يكون يقولها بوحده. سالو. تشاو تشاو.